هو زي ما انت قلت فعلا، هو زيزو في العادي هو متوازن في تصريحاته. قبل كده هو في الزمالك ما كانش بيقول اي تصريحات لا حراقه ولا بتاع، كلامه كله عقلاني. ومن اول الموسم ما بدا هو زيزو احسن لعيب في الاهلي. انا دي وجهه نظر، انا شايف ان فعلا زيزو احسن لعيب في الاهلي، والارقام هو كمان احسن لعيب في الاهلي. عامل مساهمات تهديفيه كتيره جدا، 9 مساهمات، جايب 3 اجوان وصنع 6 اجوان، فارقام جامده جدا بالنسبه للعيب. اصلا اغلب الماتشات بيلعب مش في مركزه، ودي حاجه كمان. يعني انا شايف ان زيزو ده لو بيلعب على طول كل الماتشات ناحيه اليمين، في الجناح اليمين، هيبقى افيد من كده بكتير. بس هو لظروف ما بقى، عشان هو عايز يحط زيزو وتريزيجيه وبن شرقي مع بعض، ايا كان السبب يعني. بس هو زيزو لحد دلوقتي ما لعبش ماتش وماتشين في مركزه الرئيسي اللي هو في الجناح اليمين. ورغم كده كل الفرص والاسيستات اللي بيعملها، هو سبحان الله هي بتترسم له كده. الهجمه فجاه تلاقيه هو ناحيه اليمين، الكره تجي له هوب رفعه جول. هو الصراحه مميز جدا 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 في الرفعات، ممتاز. يعني حاجه الاهلي كان الاهلي من بعد معلول خلاص ما بقاش في حد بيرفع خالص، يعني الرفعات شبه انتهت في الاهلي بعد معلول. بس زيزو حل الموضوع ده فعلا، مؤثر جدا. ولو الاهلي معاه مهاجم قوي ومميز، يعني زيزو ده لو كان لحق وسام شويه كان زمان عمل مثلا 3000 اسيست دلوقتي. مع مهاجم او مهاجم مثلا يعني. مهاجم عامه. فلا الصراحه زيزو لعيب كبير، لعيب كبير كبير، وهو ما حطش في دماغه اي حاجه ولعب. وحتى بعد الماتش برضه ما كلامه كان كله عقلاني. انت عايز تقول لا انا عايز الفريق يكسب وبتاع، وعادي الدنيا هاديه وتمام مفيش اي حاجه، وشوطين وخلاص على كده يعني.